يا هلا والله بكل المتابعين، نورتوا قناتكم، قناتنا قناة علي البصري. قبل ما نبدي بقمة اليوم لا تنسون اللايك واشتراك حتى يوصلكم كل جديد عن الكرة العالمية. واليوم الحديث عن تكسير الأعظام، القمة الليجا بين البرسا والاتلتي بملعب المترو بوليتانو. والمباراة مو بس نقاط، المباراة هي ثبات الوجود قبل معارك دوري الأبطال. الموعد يا شباب، الموعد هو غدا السبت 4 نيسان الساعة بال10 بالليل توقيت بغداد ومكة المكرمة، يعني السهرة كروية من طراز الرفيع. والمباراة راح تكون منقولة حصريا على قناة beIN Sport 1. برشلونة داخل وعينه على النقاط الثلاثة حتى يثبت الصدارة، بينما اتلتيكو سيميوني دائما ما يكون عقده بالملعب صعب. الطيران للرياض الميترو بيليتانو، ولا تنسون هاي المباراة هي مجرد فاتحة شهية، لأن الفريقين راح يرجعون ويتواجهون مرتين بالاسبوع، الاسبوع الجاي بربع النهائي دوري ابطال اوروبا، يعني شهر ناري. ها، وهسه نريدكم تنزلون للتعليقات وتكتبون توقعاتكم، شنو راح يصير ومنو راح يضحك بالاخير؟ يا البرشلونة راح تضحك يا الاتليتيكو مدريد راح تضحك، واحد من عندهم. فالمباراة باكر الساعة بال10 بالليل وعلى قناة beIN Sport، وان شاء الله نشوف منو راح يضحك. فهنا نحب نقول لكم شكرا لمتابعتكم، وكان وياكم اخوكم علي البصري، نلتقي في فيديو جديد، في امان الله.